Yes, I speak German and English and راني نفهم شوية عربية، مازال راني نعلم ونقدر نهدر شوية بصح مازال ونفهم ماشي كامل، بصح نستناوكم نهار الماتش نشوفوكم.